وكمان لك انت كيف بتتجرأ تلمس بانكوري؟ مين انت؟ سانجو؟ اسمع، بعد رح كسر لك ايدك اللي كنت ماسكها فيها. ايدك عني. سانجو شو اللي عم تعمله؟ خلص بكفي. شو صاير؟ سانجو اسمعني، بكفي. سانجو بكفي يا شباب. سانجو، سانجو خلص بكفي، اتركهم. خلوا بالكم ما بيصير هيك. بعدوا عن بعض. سانجو ما سمعت عم قلك اتركه، بكفي. بكفي. سانجو بكفي. لا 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 سانجو شو عم تعمل؟ بكفي، بظن فشيت خلقك. يلا روح من وشي بسرعة قبل ما اخلص عليك. بكفي يا سانجو. تعال اقعد هون. هي مشفى، لازم تحافظ على الهدوء. فيدانت انت ما بتعرف شو اللي عمله. طيب تعال معي، يلا عود. انت منيح؟ انت غلطت معه سانجو، هو عم يحاول يدافع عن حاله وانت ضربته وكنت رح تأذيه كمان. من فضلك جيبي علبة الإسعافات. حاضر دكتور. تفضل دكتور، هي علبة الإسعافات. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.